السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نشوفوا الحاله الثالثه فاش تكون عندنا لي كارت تيب كوني، يعني غنشوفوا لو تيست unilatéral à gauche sur la moyenne. دونك لي زيتاب ديال التيست unilatéral à gauche sur la moyenne فاش تكون لي كارت تيب ديال لا بوبولاسيون كوني هما هادو. دونك اول ايطاب هي ليبوتيز دو تيست كيما ديما لا موين تساوي لا نورم هنا اش زيرو. لا موين اي انفيريور على نورم من اش. هادي هي ليطاب الاولى. ليطاب الثانيه تندير لو سوي دو تيست الفا كيعطيولي في لي دوني كنعوضو لا فاريابل دو ديسيزيون هي ليطاب الثالثه كندير فيها، يعني انا خدام على لا موين. دوك لا موين ديال لاشونتيون هي اكس بار، دونك كنحط لا فورمول ديال اكس بار هنايا. الانترفال دو روجي هي ليطاب الرابعه. الانترفال دو روجي في الحاله ديال التيست unilatéral à gauche sur la moyenne فاش تكون لي كارت تيب كوني هو هذا. الانترفال دو روجي كيساوي من موال انفيني كنحط موال انفيني هنا، هنا تنحط لا نورم يعني مي زيرو موان اي ديال ان موان الفا، ماشي اي ان موان الفا سيغ دو، اي ديال ان موان ديال ان موان الفا، حيت انا خدام على جهه وحده يعني انيلاتيرال مخدامش بيلاتيرال على جوج جواي فوا لي كارت تيب سي راسين لي كارت تيب كوني كنعوضها. ليطاب الخامسه كنمشي نحسب اكس بار. هاد اكس بار تمشي نحسبها وتنشوف الا لقيت اكس بار كتنتمي للانترفال دو روجي، هنا تنقول اننا اون روجيت اش زيرو اون اكسبت اش ان. الا كانت اكس بار ما كتنتميش للانترفال دو روجي انا اون روجيت با اش زيرو. وليطاب السادسه هنايا، يعني هنا ليطاب السادسه تكون فيها انتربريتاسيون. شندير انتربريتاسيون. دونك هادو هما لي زيتاب ديال التيست unilatéral à gauche sur la moyenne فاش تكون لي كارت تيب كوني. دابا غنمشيو نطبقو هاد لي زيتاب نديرو اكزرسيس. دونك غنديرو اكزرسيس. ليكزرسيس كيقولك دي ميزير دان ايشانتيون اكس 1 حتى لاكس 20 دو بوا اكس. عطاونا لي ريزلطا يعني لو ميم اكزرسيس اللي كنا خدمنا، يعني لا سوم اكس يساوي 80 لا سوم اكس كار يساوي 323. غير السؤال اللي تيتبدل قالك بوطون واش تقدروا نقولوا بوطون دير ان نيفو دو 80%، يعني هاد المره عطاونا 80% لو نيفو دو كونفيونس. دونك الفا شحال كتساوي هي 1 ناقص 80% هي 20%. كو لو بوين موين اي انفيريور. دونك بما ان عندنا انفيريور دونك راه لو تيست unilatéral à gauche. فاش كانت عندنا سيبيريور درنا تيست unilatéral à droite. فاش كانت عندنا ايغال درنا تيست بيلاتيرال ا 3.8 هي لا نورم هي مي زيرو. دونك غادي نمشيو نصايبو لو تيست ديالنا، يعني ايطاب باغ ايطاب. غنديرو ليطاب الاولى ديما هي ليبوتيز دو تيست. ليبوتيز دو تيست في هاد الحاله هي قلنا لا موين تساوي لا نورم هي ليبوتيز نيل اش زيرو. لا موين ايت انفيريور à la norme أنا H1. l'hypothèse alternative. سؤال l'étape الثانية تنديرو لو سوي دو تيست اللي هو قلنا الفا شحال تساوي. هنا عندنا ان مو الفا هي 80%، دونك الفا هي 1 ناقص 80% هي 20%، هي 0.2. السؤال الثالث ولا ليطاب الثالثة، ليطاب الثالثة اش كنديرو فيها؟ كنديرو فيها لا فاريابل دو ديسيزيون اكس بار. دونك نكتبو لا فاريابل دو ديسيزيون. لا فاريابل دو ديسيزيون اللي خدامين عليه هنايا هو اكس بار. خدامين على لا موين شحال تيساوي لا فورمول ديالو 1 sur 1 في لا سوم ديال اكس اي. ليطاب الرابعة الانترفال دو روجي. دونك الانترفال دو روجي شحال تيساوي؟ قلنا تيساوي من موان انفيني حتى لا نورم موان اي ديال ان موان الفا في لي كارت تيب ديال لا بوبولاسيون سي راسين لا طاي دو ليشانتيون.
هذا هو الانترفال ديالي. دابا غنمشي نحسب هاد الانترفال هذا. كيفاش غنحسبو؟ غادي غنعوض كل حاجه نعوضها بالقيمه ديالها. دونك اي الغوجي شحال تيساوي موال انفيني، غنعوضها بموال انفيني لا نورم 3.8 اي ديال ان موان الفا. دونك اي ديال ان موان الفا هي اي ديال ان موان 0.2، هي اي ديال ان موان 0.2 هي اي ديال 0.8. شحال كتساوي؟ غنمشي نجبدها من لاطاب ديال لا لوا نورمال سونطري ديال دويش، ولا يكونوا عاطيني في لي دوني غنلقاها هي 0.84. 0.84. دونك غنعوضها موان 0.84 فوا 0.17، يعني لي كارتي بعطينا ليا انا نسيت مدرتيهاش افيك لي كارتي بكوني كتساوي 0.17. دونك لي كارتي بنا 0.17 سيغ 5.20. واش نسد الانترفال ديالو باش نمشي نحسب هادشي بكالكي. دونك اي غوجي شحال تيساوي؟ الانترفال دغوجي يساوي موال انفيني. نمشي نحسب هادشي بكالكي. 3.8 موان 0.84 فوا 0.17 سيغ 5.20. شحال تعطيني؟ هي 3.77 ولا 3.76 بلاتو 3.77. هذا هو الانترفال دغوجي ديالي ليطاب الرابع. دابا غنمشي نصايب ليطاب الخامسة. قلنا ليطاب الخامسة شتي نديرو فيها؟ نحسبو فيها اكس بار. دونك اكس بار شحال يساوي ليا؟ يساوي ليا هو لا صوم اكس اي 80 على 20. دونك هو 4. هاد 4 هادي واش تنتمي لهاد المجال؟ مكتنتميش ليه، متنتميش لهاد المجال. عندنا من موال انفيني حتى 3.77. دونك 4 ما داخلاش في هاد الانترفال هذا. دونك 4 متنتميش ليا الانترفال دو غوجي. وفاش الاكس بار ما تنتميش للانترفال دو غوجي شنو تنقولو ان on n'enregistre pas H0. Donc on ne rejette pas H0. صافي تمشيو نديرو ليطاب السادسة اللي كنديرو فيها انتربريطاسيون. دابا بما اننا يعني on n'enregistre pas H0 هنايا ما تنقدروش نديرو واحد لا كونكليزيون. دونك كنقولو اننا on ne peut pas conclure. On ne peut pas conclure. Donc اشنو تنقولو؟ on dit que ان هاد لي ريزولطا ديال هاد ليشونتيون اللي لقيناهم نو كونترديز با ليبوتيز ني H0. نو كونترديز با ليبوتيز H0 يعني كاع ما عارضوا لينا H0، يعني on ne rejette pas H0. Donc on dit que les résultats obtenus à partir de l'échantillon ne contredisent pas l'hypothèse nulle H0. يعني حنا لقينا ان اكس بار ما كتنتميش للانترفال دو غوجي، يعني اكس بار on n'enregistre pas H0. دونك حنا on n'enregistre pas H0. بما اننا on n'enregistre pas H0 يعني ان هاد لي ريزولطا اللي لقيناهم ديال ليشونتيون ما كيعارضوش لينا ليبوتيز نيل H0. دونك حنا ما كنقدروش هنا نديرو كونكلوزيون، كنقولوا اننا on ne peut pas conclure. Donc on dit que les résultats obtenus à partir de l'échantillon ne contredisent pas l'hypothèse H0. بهذا غنكون ساليت ليكزيرسيس ديالي، وغنكون ساليت لا بارتي ديال فاش تكون عندنا
لي كارتيب ديال لا بوبولاسيون كوني. دونك لي كارتيب ديال لا بوبولاسيون كوني درنا 3 الحالات، درنا تيست بيلاتيرال، درنا تيست انيلاتيرال ا غوش، تيست انيلاتيرال ا دروات. دابا غندوزو نديرو فاش تكون عندنا لي كارتيب انكوني. في الفيديو الجاي غنديرو لي كارتيب انكوني، هي غنديرو 3 كا.